بس من مؤقت لعقد شامل. احنا وضعنا مختلف، احنا هنا مفيش حاجه، حتى المؤقتين اللي عندنا مفيش حد لغايه دلوقتي قالوا حتى هنعمل لهم ايه. دخلوا اسمائهم حتى اللحظه دي اسمائهم في الماليه. ما هو لازم اقول باب رابع. اما احنا هنا احنا لما رحنا للكشوف قالوا ايه؟ فاكرين ولا انتوا عايزين ايه الكلام كل مره؟ فاكرين. قالوا احنا مش عايزين كشوف ولا عايزين اسماء، احنا عايزين عدد درجات وانتوا في الهيئه اما ندوكوا درجات اعملوا اللي انتوا عايزينه. مش هو ده اللي احنا بنجري عليه؟ بس احنا طالبين الدرجات. الدرجات. تاني ان سيادتك الوزير هنا اللي يمضي معايا عشان يخش. لا ما فيش حاجه اسمها قالوا لي. لا حضرتك هو بتاع يا ابن الحلال ما فيش حد يقول قالوا لي. قالوا لي دي يقول لك انت عشان تيجي تجري هنا. لكن ما فيش حد يقدر يعمل الكلام ده. قصه يا ريس، قصه ان الناس في حد يخاطب حد، حد يقول لحد كتاب مش قالوا لنا ونقول لهم القصه اللي بتحصل دي. قصه ان الناس راحت الماليه. راحوا الماليه وقعدوا وطلعوا فوق عند المستشار شريف في وزاره الخارجيه ودخلهم عند واحده من اللي هي ماسكه الخاصه بالموضوع ده وفتحت لهم الشاشه وقالت لهم ادي الاسماء اللي عندي اللي بعتها من البلديات والهيئات. اسمائكم سدود قالوا في الماليات. دي الموقف الاولاني. ده موضوع الموقف الثاني اللي حضرتك عملته ماشي اللي حضرتك عملته تمام وظبط بيه قال ان احنا خلاص ما تتابع على حبة سبع الإصلاح الزراعى. كلامه مظبوط 100%. رجعنا تاني رحنا نظبط بيه الاسبوع اللي بعده ودخلنا نظبط بيه. احكي لي حاجه لا هو اتصل وانا اللي عمل لك. لا انا رحت ده الاربع اللي فات. لا الاربع اللي فات انا قلت له هاجي لك يوم الاثنين الساعه 10. امبارح بنأكد عليه الموعد لا خليها يوم الاربع الساعه 10. خلاص رحنا بقى احنا يوم الاربعاء. لا الاربع اللي هو بعد بكره. انا رحنا الاربع. احنا رحنا الاربع اللي فات.